عصران الجزء الثامن. شبيك لبيك شمعة بين ايديك، تطلب ايه يا حاج؟ انا عايز قوة تخلينا اتحكم في الزمن. القوة اشتغلت. شكرا يا شمعة بيه. هموت واعرف البراد راح فين، ما هو اكيد ما اختفاش لوحده. يعني ناوي على ايه يا حاج النهاردة؟ انا هعلمه لك الادب عشان يبقى يحترم نفسه. اتفرجي بقى وشوفوا ايه اللي هيحصل. بابا عايز ايه يا عصران؟ ما شفتش براد كده كان على المكتب؟ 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 يا ابني اللي موقفك هنا؟ كنت جاي اسالك على حاجه بس مش فاكر ايه هي. روح ذاكر يا عصراء. حاضر. استنى كده اديله يا حاج. حاضر. انت ازاي بتتحكم في الزمن كده؟ قلت لك اصبر وانا هعلمه لك الادب. دماغك سم. مش ابو عصران اللي يتاكل لحمه، لان لحمه مسكر. اسمها مر. مر يا حاج. مش ابو عصران اللي يتاكل لحمه، لان لحمه مر. دلوقتي انا عايز افهم البراد راح فين. ايه ده؟ هلو مستر عصران. ايه ده انت مين؟ انا مستر زرنيخه. يا دي النيله، وعايز ايه يا مستر زرنيخه؟ انا كنت محبوس في البراد بقالي قرن ونص، وانت اللي جيت خرجتني. تاني مش كفايه شمعه؟ ايه ده انت تعرف شمعه؟ انت تعرفه ولا ايه؟ عز المعرفه، ده احنا كنا في فصل واحد وما كناش بنطق بعض. انا كان معايا البراد بتاعه بس ما عدتش لاقيه، مش عارف راح فين. البراد مع واحد اسمه ابو عصران. مين ده؟ ابويا. يعني الحاج هو اللي سرق البراد؟ البراد مع الحاج. طب انت تعرف تنفذ طلبات زي شمعه وكده؟ انا بعمل المستحيل، شمعه دي مش مستوى بالنسبه لي. ده اللي جاي خراب، خراب عليك يا ابو عصران.